السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عندنا اليوم bot مجاني إن شاء الله سوف نعمل عليه. قبل ذلك نصلي على الحبيب المصطفى عليه أفضل الصلاة والسلام، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. خاوتي، حبيت نقول لكم حاجة. هناك عملات تأتيك على تجد على المحفظة تاعك أو على ال BscScan، ثم تقوم بربط العقد الخاص بها، ثم تجدها على PancakeSwap وتقوم بالسحب عليها. أذكر منها عملة R. المهم، أي عملة تنتهي بنقطة IO احذر منها، فهي تسرق العملات الإلكترونية، تسرق العملات التي على المحفظة تاعك، تمسح لك كلش، ما تخلي لك والو. يعني غير انت تطمع تقول 80 دولار ولا 1000 دولار، تقول انا دوك تقول دوك ندير swap ونربح هذا العدد، بصح انت ما سالتش نفسك العملة هذه كيف جات لعندك. انت ما خدمتش عليها وما عملتش عليها وتلقاها على المحفظة تاعك، يعني ارسلوها لك خصيصا. كاين des hackers spécial، يعني لديهم اختصاص في هذا المجال، يرسل لك العملة وانت تدخل على العملة هذه ودير لها swap، يعني تحويل. هنا واش يصرى؟ تمسح لك واش كاين كاع في المحفظة تاعك، تسرق لك كل شيء. المهم بالكم بالعملة هذه اللي أي اسم كان عندها. المهم تلقاها تخلص النهاية تاعها، نهاية اسم العملة، تلقى وراء العملة نهايتها تلقى IO. IO هذه راهي تسرق، هذه العملة راهي تسرق المحافظ، احذروا منها، surtout خاصة في هذه الأيام راهي كاين بزاف عملات اللي يسرقوا بها، وكل يوم كل مرة يبدلوا الاسم تاع العملة. اليوم تجيك R، غدا تجيك زون، كل خطرة كيفاش. المهم نبداو في الشرح تاعنا ال bot. بسم الله، البدء هكذا. بعد ذلك يقول لك please subscribe to our live transaction channel. نضغطوا على هذه باش نلتحقوا بال bot، نضغطوا على هذه، على هذو المجموعات تاع تيليجرام خاصة بهم، انضمام هكذا. ونأتي هكذا انضمام، ثم نعود بعد ذلك نضغط هنا أيضا انضمام، ثم نعود هكذا مناقشة انضمام. يجب أن نكمل كل هذه المهام لكي نبدأ في ال bot. ال bot BitTorrent هذه عملة معروفة وهي موجودة على منصات Binance Smart Chain، Coinbase، معظم المنصات تبنت هذه العملة، وسعرها الآن في ارتفاع. النت عندي شوية ناقصة لأني راني ندير عندي تحميل على الهاتف، لم يكتمل التحميل، لذلك راهي ثقيلة الحالة شوية. ننضم هكذا. ثم نعود. ثم نعود. كل قنوات تليجرام كاش تويتر أو يوتيوب. ثم نضغط جوان. تاع ديري بونص. نضغط على balance هنا. الآن لدينا واحد BTT. نضغط بونس لنرى كم الوقت يجب أن ننتظر. يوميا نعطيك واحد من عملة ال BTT. العملة هذه دوك نقول لكم شحال راهي دير. كما تشاهدون هذه العملة. هذا هو السعر تاعها. هنا ارتفاع وهبوط العملة. كل 24 ساعة نعطيك قطعة. نشوفو référal. Référal يعطيك 0.5 BTT عن كل إحالة. هنا. إذا ضغطنا withdraw شحال السحب يكون على عملة TRX. نضغطو sell wallet، يطلب محفظة TRX. لو قمنا بالسحب، نقوم بالسحب مثلا، أنا يقول لك click on set wallet and the، يقول هنا نضغط هنا، تضغط هنايا، بعدها ترسل المحفظة تاع TRX الخاصة بك. نروح نجيبو محفظة TRX. أنا نستعمل محفظة TRX الخاصة ب Trust Wallet. ننسخ هكذا، نرسل المحفظة هكذا. هنا تم حفظ المحفظة. إذا ضغطنا withdraw عندك الحق في تستطيع سحب قطعتين فقط كما تشاهدوا. قطعتان. وهنا لدينا قطعة، يعني ماشي حاجة صعيبة. إحالة تستطيع السحب. كان خاوتي هذا هو الشرح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سوف تجدون.